طيب أستاذ أشرف برضه استكمالا للجزئية اللي كنت باتكلم فيها مع دكتور أيمن، لمّا الحدث أو الولد اللي بيكون إحنا بنسميه أحداث يعني، طبعًا. بيروح لقسم الشرطة، هنا لو أهله جُم ياخدوه وكتبوا إقرار بعدين بيسيبوه تاني في الشارع، في أي عقوبة آه عليهم؟ طبعًا، يعني بيبقى القانون في طبعًا غرامة طبعًا. غرامة، آه طبعًا، وفي آه، إهمال في الرعاية وفي آه، إهمال في التربية. آه، بُصّي خدي بال حضرتِك ما فيش طفل أبدًا نِفْسه يعيش في الشارع، صح، لا يمكن. يعني لإن في مخاطر عليه أكتر بكتير، ده طفل. صح، فلمّا نيجي نتكلم على طفل موجود واتمسك على أساس إن هو موجود في الشارع إمم، من المشردين، بيروح القسم بيتعرض على النيابة إمم، العامة. إمم، النيابة العامة حاجة من الاتنين زي ما قال الدكتور أيمن، إمم، يا إما يُسلّم لأهليته، آه، يا إما يوضع تحت نظر الدولة الدولية في الأحداث، آآ الإصلاحية، بس لأ ممكن هي مش شرط إصلاحية، مش آه، بالمسمى ده، آه. مش بالمسمى ده. والإصلاحية ده دور للجرائم رعاية دي المرتكبة الإصلاحية دي للمجرم، المجرم أيوه ده تذكرت. للمجرم. إمم، إمم، لكن دور الرعاية لأ طبعًا مش إمم. إصلاحية، الإصلاحية عفوًا، دي لو عفوًا أنا حدث اختلط عليَّ الأمر. خد حكم إمم، جنائي صحيح بيوضع اللي هي في إمم. الإصلاحية الإصلاحية الحدث لمّا بيكون عمل بالضبط. الجريمة وما لكن بيتحطش لو في سجن، حدث بيتحط ما في عملش إصلاحية. جريمة لأ بيبقى موجود في صح. دور الرعاية دور تحت رعاية إشراف بشكل طبيعي. وزارة التضامن. جميل. طيب حضرتك عايز تقول حاجة. اتفضل، يعني هي تعقيب. اللفظ ده ما بقاش موجود، هو الإصلاحية، أنا دلوقتي قديمة معلش مش عارفة. لأ هو قديمة هي جدًا. دلوقتي كلّها مؤسسات إمم، دور الرعاية، حتى المؤسسة اللي هو بياخد حكم. إمم، لأ دور الرعاية إمم. بالنسبة لحكم بيبقى تحت إشراف وزارة الداخلية. تمام. بس وإحنا اسمها برضه دور عندنا رعاية. بالضبط. عندنا آه، أمّا دور عندنا الرعاية مؤسسة. المشرّد اللي ما عليهوش حكم يبقى تحت إشراف وزارة التضامن. طيب، آه، عندنا مؤسسة اسمها آه، المؤسسة العقابية اللي آه، موجودة بالمرج. نعم، آه. دي بيبقى فيه الأولاد اللي هم تحت ال18 واخد بالضبط أواخد بيروح عملوا اللي خدوا فعشان كده أحكام. بقول آه. لحضرتك هي مش اسمها بس المؤسسة برضه مش تحت العقابية. المؤسسة العقابية. بس آه، آه. برضه تحت إشراف وزارة الوزارة الداخلية. آه. مش إمم، إمم. مختلف مع آه، حضرتك، بس أنا طالما في التسمية. حكم جنائي. مش طب مختلف مع كويس حضرتك. كويس إن إحنا أثرنا النقطة دي، لأن عايزة هي أقول لحضرتك حاجة، اتفضلي. 90% يعني أشُك إن حد يكذبني زي كده لسه عنده معلومات خاطئة إنه ده ولد صغير عمل مشكلة يالّا ودّوه على لا، الإصلاحية لأ، هو من الإصلاحية دي آه، جاية منين؟ من الإصلاح من والتهذيب. الإصلاح. ما لأ، سموها اللفظ إصلاحية إصلاح الإصلاحية وتهذيب. مش غلط على فكرة. ولكن كويس إن إحنا صلّحنا ما فيش إصلاحية هو تاني برضه في مش مؤسسة غلط، هو عقابية. مش غلط برضه، إمم، الإصلاحية ده إمم، مش غلط، آه، لإن هو جاي من لفظ الإصلاح. صحيح، يعني مش صحيح. غلط، هي اللي أنتِ بالنسبة قُلتيه للطفل برضه مش بس غلط. بيحسها أستاذ أشرف، هي وصمة، الفكرة بتبقى وصمة الفكرة بالنسبة زي للطفل. ما إمم، بشوي آه. بيقول كده، هو هي اللفظ فكرة بس. مرتبط التي بوصمة، آه، مرتبط بعادات إن أو هو خبرات صحيح، سيئة صحيح. من نعم. الثقافة والموروث الثقافي كأنه تم بتاعنا اللي تصنيف. موجود في الأفلام أو موجود في طبعًا. المسلسلات. الأفلام والدراما فإحنا طبعًا. بنحاول إن إحنا إمم. حتى الابن نفسه لو حتى الابن بيتفرج علينا دلوقتي وهو موجود في المكان ده، لأ أنت مش موجود في مكان كويس، أنت وِحِش، أنت موجود في مكان بيحاول صح، يصلح منك. صح.